Qatar Airways के joy की दुनिया में The Bluetooth device is ready to pair. Hello, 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 اهدنا الصراط المستقيم صراط غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قل أعوذ بالناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس من يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر Allah